عشان ده برضه قدام ربنا، وان انا بعمله يعني مش حاجه والله عشان بس ربنا يكرمنا، وانتوا ده حقكم عليا، يعني هو مش هديكوا ولا اكتر ولا اقل، ده حقكم عليا. فانا سعيد كده بيكم والله. وده ان شاء الله سنتين ولا حاجه، سنتين ونص، في منكم هيبقوا زملاء معايا. الكليه هنا بتلاقي الواحد في خلال سن صغير بتلاقي كان في ناس طالبه معاه وبعد شويه بقوا زمايل، يعني يمكن بعض الناس ما تعرفش، ممكن في بعض المعيدين اللي موجودين عندكم او ثلاث ارباع اللي عندكم قرروا ده بتحسوه. عندكم مثلا احمد عبده، عندكم احمد دياب، كل الناس دي كلها تقريبا كانت دفعه 10 كلها في الثلاثه، ما تقلقش يعني ثلاث سنين ثلاثه وهنبقى زملاء، ويمكن هتيجي عندنا من اسمه مش صغير. انا عايز بس اقول لك حاجه بالمناسبه السعيده، خليك ورحمه، خليك ورحمه، يعني ما تقولش ان الموضوع متعب ولا طبعا انا عارف مدى الصعوبات اللي موجوده عندكم ده، وانا كنت قبل منك في نفس الموقف اللي انتوا فيه تماما، نفس المشكله، كان يمكن اصعب، ان احنا ولا كان في عندنا ورق، ولا كان في عندنا تنظيم، ولا كان في عندنا سلطه نور، ما كانش الحاجات دي كلها موجوده، كنا بنلاقي ورقتين موجودين في قلب الدفعه وما تعرفش ان المكتبات لازم تبقى موجوده. بتوع ما تسالش، ده دي مش مهمه. عايز بس اقول لكم مهما كان علمك صعب، لا انت خليك ورا. انا عايز اقول لكم مثلا ايام ما كنت في الماجستير، المفروض اللي كان مطلوب مننا ساعتها في الوقت ده انك انت المفروض بتعمل بحث تبع رساله وخلاص وتنشر اي جنب. المفروض ان احنا في عندنا لو حد هو دخل الموضوع وسمعنا الموضوع شويه، في عندنا نوعين من النشر، في حاجه اسمها لوكال، حاجه اسمها انترناشونال. في نشر محلي ممكن ننشر في مجله او مؤتمر محلي موجود داخل مصر، وممكن ننشر في مجلات انترناشونال. اول ما كنت شغال في الماجستير، المشرفه بتاعتي اللي كنا شغالين قالت بعد ما خلصنا جزء من الرساله، قالت احنا هنعمل الموضوع ده وهنبعته انترناشونال. طبعا واحد اساسا تنظيم انترناشونال ازاي، وابعت الناس اللي بره ازاي، وهنعمل الكلام ده ازاي، واحنا ايه اللي بقى اللي حصل؟ والحمد لله ربنا كرمنا ان شاء الله البحث ده في الانترناشونال، ونفس الكلام في موضوع الدكتوراه. خليك ورا حلمك، ما توقفش وراه، خليك معاه، خليك معاه، خليك معاه، ابعد مدى، صبر عليه وان شاء الله توصل. عايز برضه اقول لك على مثل تاني ومالوش علاقه بالموضوع، عندي برضه المدام بتاعتي في نفس الوضع. لما ايام ما كنا كان ليها برضه شغل في الماجستير وشغل في الدكتوراه بتاعها، احنا علشان تعمل بعض الابحاث، شوف هي واحده ست وليها بيت ليها الكلام ده، كنت ممكن تروح تعمل، هي شغاله في شغل في مدني، ممكن تروح تعمل صبه او شويه خلطات هنا في الكليه، وتروح تعمل لها اختبارات في المنصوره، وتاخد الاختبارات دي توديها حلوان علشان تقعد تدور تعمل اكس راي ليها، وده كنترول تطلع بيهم على 6 اكتوبر علشان تقعد تلاقي فيه. شغل كان متعب جدا جدا جدا، اي حد كان ممكن يبقى نفس الوضع بتاعها، لا كان ممكن ما يكملش. بالعكس افضل انت ورا، افضل انت ورا، لكن الحمد لله ربنا كرم والموضوع عدى على خير، وساعتها لما والله انا نمت على زباله بس انت لسه قدامك المجال حتى مصطفى قاعد مكانه، حاسس السنتين اللي فاتوا ما اداش قوي، الشيخ مصطفى قاعد مكانه مش كويس قوي، بالعكس لسه بقى سنتين ونص. شد الكرسي اللي هنا بتاع حميد مقصود. ايام ما كنا في محاضره الطب كده تقريبا كان كل سنه الخمسه الاوائل كانوا متغيروا، ما هياش حاجه، بل بالعكس في ناس ما كانتش موجوده معانا تماما خالص في الحسابات، من ضمن الاوائل في اعدادي ولا في سنه اولى والثانيه والثالثه والرابعه بقوا من الاوائل، ممكن يتغيروا بعد كده. في مثل بدون ذكر اسماء، كان احد الناس اللي كانت معانا دفعتنا كانوا شايلين ماده في اعدادي علمي. مش عايز اقول لك بقى، اقول لك على حاجه ثانيه اكتر. انت
الاستفسار بتاعه هو ما دخلش ثانويه عامه لظروف ما، اضطر يخش دبلوم، قال لك الوضع هيبقى اسهل ومش هقدر على الاقساط والكلام ده. المهم ربنا كرمه وخلص الدبلوم، دخل سنتين معهد، سنتين بتوع المعهد وطلع من الاوائل، ربنا كرمه قدر يعمل المعهد ودخل هندسه، وفي الاخر دكتور زميل دلوقتي بيعمل هندسه شغل. هندسه شغل. وهو في الاخر كان ايه؟ واخد دبلوم. انت مش اقل من اي حد. اي حد سبقه، اي حد اشتغل قبل كده، اي حد وصل لمناصب، انت مش اقل منه حاجه، ولا ناقص فيك ولا ناقص ربح ولا ناقص عقل. اهم حاجه ده وخليكم رايحين. وان شاء الله كلنا سنتين ونشوفكم احسن مناصب ان شاء الله. في نهايه المحاضره اوريكم سيميوليشن عليها على الكمبيوتر علشان زي ما عملنا كده السنه اللي فاتت في المحاضره والتصوير، هنعمل زي كده ان شاء الله برضه حاجه كده جراس، هنعمل عشان الحاجات اللي احنا عايزين نتكلم عليها وجهه نظري لو اتنفذت شكلها هيبقى عامل ازاي. طبعا دي كانت بدايتها السنه اللي فاتت في القصر الاسبوع. هنتكلم على حاجه اسمها كونفوليوشن ثيوري، نظريه الكونفوليوشن. لو انتم فاهمين الكلام اللي احنا قلناه السنه اللي فاتت عن فكره الكونفوليوشن ده عباره عن مبدئيا عمليه رياضيه بتربط ما بين النتيجه الاثنين. داله اولى اسمها اف اوف تي ليها مجال معين، وداله ثانيه بالنسبه لنا هنا بتكون سيجنال ثانيه اسمها جي اوف تي، وهما الاثنين بنعمل ما بينهم عمليه رياضيه بيطلق عليها الكونفوليوشن، وده الرمز بتاعها. ولو انتم فاكرين انا كتبت كلمه دي السنه اللي فاتت، دي مش ضرب، دي علامه ايه؟ كونفوليوشن. الكونفوليوشن رياضيا بغض النظر عن اي ابلكيشن دي هو عباره عن عمليه تكامل في التايم دومين، عباره عن تكامل من نقط اسمها النهايه الى ما لا نهايه. لمين؟ داله من الدالتين اللي اسمها اف تي هحولها الى محاور جديده وليكن اسمها تان. والداله الثانيه بدل ما محاولها تي بقى هخليها شي اوف تي ناقص تان، ونعمل التكامل بالنسبه للتان. بيتم اعتبار التكامل ده تكامل بالنسبه للتان باعتبار التي هنا ثابت. او ممكن اعمل كونفوليوشن بالعكس، ان يكون التكامل من ناقص ما لا نهايه الى ما لا نهايه، الجي هي اللي تروح الى محاور جديده اسمها تاو، بينما الاف هي اللي هيبقى اسمها اف اوف تي ناقص تاو تي تاو. واحده هتشيل من جواها تي نسميها تاو، والثانيه هتشيل من جواها تي اسميها تي ناقص تاو. ده كلام الرياضه، هنشوف الكلام ده بيتنفذ دلوقتي ازاي. وتعمل التكامل من ناقص ما لا نهايه الى ما لا نهايه. مبدئيا اللي هي من سالب ما لا نهايه الى ما لا نهايه دي ما هياش قواعد ثابته، ده دي هي المنطقه المشتركه لمجالين او لمجالين الدالتين داخل التكامل. ده كلام النظري، وهو ده موضوع الكونفوليوشن. طب برضه عشان ننهي موضوع النظري وهنشوف الكلام ده يعني ايه اساسا ونطبقه ازاي، ايه علاقه الكونفوليوشن بالفورير ترانسفورم؟ الفكره بيقول لي لو انت عندك تو سيجنالز اللي هي اف كونفوليوشن مع جي، لو انت رحت رايح عليه وعملت لهم فورير ترانسفورم، عملنا فورير ترانسفورم للكونفوليوشن، النتيجه بتاعتها هتبقى عباره عن ايه؟ هنمسك الداله الاولى او السيجنال الاولى ايه؟ لوحدها ونحولها الى اف بكابيتال اوميجا، ونمسك السيجنال الثانيه نحولها بالقوانين او باي طريقه من طرق التحولات وهتبقى جي كابيتال اوف اوميجا. علامه الكونفوليوشن اللي كانت موجوده في التايم دومين هتروح الناحيه الثانيه في الاوميجا دومين، هتبقى عمليه ضرب. يبقى الفورير بيأثر على الكونفوليوشن ازاي؟ هيمسك السيجنال الاولى يحولها لوحدها
لها فورير ترانسفورم هتطلع ازاي؟ بسيط. هنمسك الاولانيه دي نحولها لوحدها، احول دي لوحدها من جدول التحويلات اللي انا قلت لكم عليه ناقص معيار الاوميجا. هنمسك الثانيه نحولها الدلتا تي، لو اتحولت هنعملها هتطلع واحد. عمليه الكونفوليوشن اللي كانت في النص هتتحول الى عمليه ايه؟ ضرب. خلاص؟ وبعد كده نبدا نشتغل. ده كده الكلام النظري الرياضي اللي احنا بنشتغل عليه. الفكره بقى في الموضوع عباره عن ايه؟ الفكره ان الاثنين دول يمثلوا بالنسبه لي تو سيجنالز، عباره عن اثنين سيجنال برضه يمثلوا ايه بالنسبه لي؟ هنفترض ان انا عندي سيستم، السيستم ده يمثل بالنسبه لنا اي حاجه، وليكن السيستم ده عباره عن دايره كهربائيه، السيستم ده يمثل بالنسبه لي فلتر، السيستم ده يمثل بالنسبه لي دايره كنترول، اي حاجه. عندي سيستم كده، ده البلوك دايجرام بتاعه بيعمل اي حاجه انت ممكن تتخيلها بالكوميونيكيشن، بيعمل اي حاجه ممكن تتخيلها في الباور زي ما انت عايز. ولو انا اعتبرت ان داخل عندي الانبوت بتاعي على السيستم ده، طبعا احنا عارفين وليكن هيبقى اسمه اف اوف تي، ده يمثل بالنسبه لي انبوت او داخل السيستم بتاعي. يفترض ان انا هيطلع معايا من الناحيه الثانيه ايه؟ اوتبوت هيطلع معايا خارج. الخارج ده وليكن هنسميه واي اوف تي. السيستم اللي جوه ده بيميز من عنده بكاركترستيك فانكشن بنسميها جي اوف تي. ايه علاقه الكلام ده بالكونفوليوشن؟ بقول لحضرتك كده، لو انت عندك سيجنال انبوت دخلت معايا وليكن مثلا ابسط مثال حضرتك بتاخد فيه الكترونيه وامبليفاير، مش كده؟ ايه اللي بيحصل؟ انت بتدخل له انبوت سيجنال، بتدخلها على البيز، بتدخلها على الميتر، بتدخلها على الكونكتور حسب الكونفيجريشن اللي انت شغال بيه. وليكن لو انت شغال فوق الميتر مثلا هتدخل الانبوت بتاعك فين؟ حلو، دخل في البيز، طلع خارج الناحيه الثانيه سواء من الكونكتور. ايه اللي كان بيطلع فيه؟ عباره عن سيجنال فيها تكبير. عملت ايه؟ بدل ما كانت السيجنال مثلا دي كانت داخل الجيل بتاعها واحد، وليكن لو كان الجيل بتاع الدايره بتاعتك مثلا ب 100 هيطلع الناحيه الثانيه الخارج الكفر يضرب 100. ولو انت كنت شغال طول المدى ما بتعملش شيفت، بس ما علينا. المهم ان انت دخلت انبوت استلمته من الناحيه الثانيه اول. طب هل لو انت دخلته على سيستم كان فوق الميتر زي ما كان فوق البيس، زي ما كان فوق الكونكتور؟ لا، مش كده؟ يبقى ده معناه ان في تاثير معايا على شكل الخارج حاجتين اثنين، شكل الانبوت اللي انت هتحطه اللي هي الاف تي، وشكل السيستم اللي انت مدخله عليه الكونفيجريشن بتاع السيستم. فلو انا افترضت ان الانبوت بتاعي اسمه اف اللي هي السيجنال انبوت، والسيستم بتاعي بيميز بكاركترستيك فانكشن او ما يطلق عليه الامبلس ريسبونس اسمه جي او تي، نتيجه ان الاثنين دول الاف والجي ما بيطلعش على صوره ضرب، بيبقى على صوره كونفوليوشن الخارج بتاعهم واي. بقول ان الواي ده عباره عن الانبوت الاولاني كونفوليوشن مع السيستم بتاعي او الامبلس ريسبونس بتاعي. هو ده المعنى اللي هتقسم الشغل بتاعي. بدخل سيجنال على سيستم، السيستم له كونفيجريشن معين بسميه جي او تي، الخارج اللي انت بتستقبله بينتج نتيجه ايه؟ الكونفوليوشن ما بين التو سيجنالز. يعني ايه بقى اساسا امبلس ريسبونس؟ الامبلس ريسبونس بتاع السيستم ده الفكره ان حضرتك اي سيستم احنا عايزين نعالجه علشان نبدا نشتغل، بنعتبر الانبوت ده ابسط انبوت في الدنيا اللي هو الامبلس ده. بشوف السيستم المجهول بالنسبه لي ده، لو انا حطيت الانبوت بتاعه على صوره امبلس عباره عن سيجنال شغال عند لحظه معينه، الخارج بتاعي هيطلع ايه؟ هو ده اللي انا بسميه الامبلس ريسبونس. وعلى اساس المعاينه دي بقى هو ده الكاركترستيك بتاع السيستم. شوف بقى لو انت حطيت بدل الدلتا سكوير، لو حطيت بدلها تراينجل، لو حطيت ساينسويدال، لو حطيت كوزاين، شكل الخارج بقى هيبقى عباره عن ايه؟ يبقى انك عرفت ده اختبرته قبل كده وعرفت الانبوت عباره عن ايه؟ كل اللي انت هتعمله مجرد كونفوليوشن ما بين الاثنين وتطلع النتيجه. ماشي؟ ننفذ احنا بقى الكلام ده ازاي؟ الخطوات بتاعتنا كده. اول حاجه حضرتك عندك تو سيجنالز، واحده اسمها اف والثانيه جي. اللي هيحصل كالاتي: هنرسم السيجنال الاولى والسيجنال الثانيه، بس على محاور جديده هسميها تاج وليس تي. دي نمره واحد. نمره اثنين هثبت واحده في مكانها والثانيه هبدا العب فيه. العب في دي بمرحلتين اثنين،
انا سمعت وهنركز شويه على بعض القوانين الاساسيه اللي كنا واخدينها في الاول خلال السنه اللي بص المساله دي بيقول لي فايند الكونفوليوشن بين ذا فولوينج تو سيجنالز ما بين التو سيجنالز دول السيجنال الاولى اسمها اف تي وليكن دي هي الهندسه بالنسبه لي الانبوت بتاع السيستم تعريفها كالاتي اسمها 1 ناقص تي موجوده بس خلال الفتره من 0 ل 1 وبعد كده بتساوي صفر اس ويف يعني بعد الواحد بصفر وقبل الصفر برضه بتساوي صفر والسيجنال الثانيه الجي وليكن دي اللي بتمثل بالنسبه لي الامبلس ريسبونس بتاع السيستم اللي انا داخل عليه تعريفها 2 اي اس ناقص تي حيث تي اللي معايا اكبر منها ويساوي صفر يعني بادئه من صفر ومنتهيه عند النهايه. المطلوب عايز اعرف لو الانبوت على السيستم الشكل ده وكان السيستم متعرض بالكاركترستيك فانكشن دي اول ما يبقى فانكشن الامبلس ريسبونس ده شكل الخارج بتاعي هيبقى عامل ازاي؟ خلاص؟ بغض النظر عن شكل القوانين علشان ما نلخبطش نفسنا، الخطوات اللي احنا هنمشي فيها، بص معايا. أول حاجة هنعملها هنبدأ نرسم التو فانكشنز الرئيسية اللي أنا بديهم لك على محاور جديدة، بدل ما كان المحور اللي عندك اسمه تي هسميه تاني، ما بيفرقش. هو أنا لو قلت لك أنا عندي دالة اسمها ساين تي، تفرق عن ساين اكس، تفرق عن ساين واي، تفرق عن ساين اوميجا؟ لا، تغيير اسم الفاريبل بتاعك ما بيفرقش شكل الرسم، طالما الفاريبل هو التي هي الاكس هي الدالة هي اي كلام. فشكلها عامل ازاي؟ تعالوا نشوف. الرسمه الاولى دي عباره عن داله 1 ناقص سي خلال المجال ده. هنبدا نرسمها مع بعض. اهو. الداله دي اسمها اف تي، بس بدل ما ارسمها على محور اف تي هسميه تاب. يبقى الداله اللي انت هترسمها هيبقى اسمها اف اوف تاب. تعالوا نرسمها مع بعض بقى الرسم بتاع البدايه. الداله اللي قدامي دي 1 ناقص سي، دي عباره عن معادله داله خطيه علشان تترسم عايز احط لي 2 وليكن بدايه ونهايه الخط. لما تي معايا بتساوي صفر 1 ناقص صفر 1 يبقى عند الصفر الداله بتاعتي بتساوي 1. عند تي بتساوي 1 ناقص 1 الداله بتاعتي بتساوي صفر. اذا هم دول النقطتين موصل ما بينهم خط الأسود. دي كده الداله اللي اسمها اف اوف تاب. تعالوا نرسم بعد كده السيجنال الثانيه بتكون هنرسمها برضه زي ما هي بدون اي تعديلات لكن على محور التاب. فيبقى اسمها بدل جي اوف تي هيبقى اسمها جي اوف تاب. عايز ارسم داله اسمها 2 اي اس ناقص تي بالمجال الاكبر من الصفر يعني صفر وانت ماشي مش عايز على الشمال. فاكرين الرسمه بتاعت 2 اي اس ناقص تي؟ من اعدادي اصلا ماليش دعوه بالشغل ده. لو انا عايز ارسم اي اس موجب اكس طالما الاكس موجب كنت باجي من اليمين الشمال وبقطع عنها. ولو انا كنت عايز ارسم اي اس ناقص اكس كنت انا باجي من الشمال لليمين وبقطع عنها. حلو. لو المعامل بتاعي هنا اتغير يبقى الرقم اللي عندي هنا هو كمان. حلو. طب ولو انا عايز المجال بتاعي بس اكبر من الصفر يبقى كل اللي انا محتاجه القاره اليمين. اذا رسمه السيجنال الثانيه اللي هي 2 اي في المجال اكبر من الصفر هيكون شكلها كده. جايه من عند نقطه 2 وبيحصل لها دي كده او كده معانا الواضح. دي كده اول خطوه بنعملها
بقى؟ القاعدة بتاعت التكامل اللي معايا هنا ان انا هنفذ فيها الكونفوليوشن بنحافظ على واحدة على نفس المحاور بتاعتها تاو، بينما الثانية هي اسمها تي ناقص تاو. كل اللي انت هتعمله هتعمل حاجة كده، اسيب مين والعب بمين. الدالة السهلة هي اللي هنبدأ نلعب بيها، اقلبها واعمل لها شيفت، بينما الدالة اللي في وجهة نظرك انها صعبة هي اللي تثبت مكانها. طب مين سهلة ومين صعبة؟ دي براحتك، دي وجهة نظر، سيب اللي انت عايزه وروح العب باللي انت عايزه. نصيحة، لو واحدة من الاثنين تعتبر دالة اي هي الافضل ان انا اقعد اقلبها واعمل لها شيفت، ولو عجبتك مش مشكلة وهيديك نفس النتيجة. تعالوا نتخيل ان الدالة الاولى اللي هي اف دي فيها نضربها كما هي، هسيبها زي ما هي، وكل اللعب معايا هيبدا الشغل فيه مع مجال الجي. علشان اوصل للجي من تاو تبقى تي ناقص تاو، هنعمل الكلام ده على مرحلتين. ازاي؟ المرحله الاولى هنمسك السيجنال دي نعكسها، هعملها مرايه حوالين محور الواي، اليمين يبقى شمال والشمال هيبقى يمين. يبقى بص على السيجنال اللي فوق دي كلها رايحه فين؟ اعكسها مرايه حوالين الواي، هتبقى باينه عند الاثنين ورايحه كده. اللي انت رسمته كعمليه عكس حوالين محور الواي معناها انك انت شلت كل اكس وحطيت ناقص اكس، يعني بدل ما كان جي وبتاو هيبقى اسمها جي ناقص سالب. بس انا مش عايز كده، انا عايز تي ناقص تاو. اذا كل اللي ناقصك دلوقتي انك هتبدا تعمل بزياده، هنعمل شيفت بمقدار تي، هزق السيجنال اللي معايا دي لقدام بمقدار تي. تقوم تتعمل بقى ازاي؟ اهي، بدل ما كانت السيجنال عباره عن الصوره دي نازله من عند السالب ما لا نهايه وتقف عند الصفر، هزود على بدايتها وازود على نهايتها مقدار الشيفت اللي معايا. المقدمه بتاعتها كانت عند نقطه، لما تتحرك بمقدار تي يبقى اصبحت المقدمه عند نقطه تي. النهايه بتاعتها كانت عند السالب ما لا نهايه، هزقها لقدام بمقدار تي. ما فرقتش، انا كنت عند ناقص ما لا نهايه، لما زقت تي اي قدام القيمه يبقى لسه برضه موجوده فين؟ عند السالب ما لا نهايه. كل المطلوب بقى من سيادتك خلاص دي ما عادش فيها لازمه، دي ما عادش فيها لازمه. اللي قدامي فوق ادي الاف وبتاو، اللي تحت اسمها جي وتي ناقص تاو. كل المطلوب بص على الرسم رقم 1 وبص على الرسم رقم 4. فين المنطقه المشتركه ما بين الاثنين؟ اهي المنطقه المشتركه ما بين الاثنين هي من كام لكام؟ من صفر لتي، وهي دي بقى حدود التكامل. هنكتبها الاول وهقول لك على حاجه صغيره كده عشان نفهم الدنيا ماشيه ازاي. يبقى تاني انا عملت ايه؟ رحت راسم الاول التمرين اللي معايا زي ما هم بالظبط، بس انا سميت المحاور بدل احمد سميته محمد. هي الاثنين ولاد. ايه اللي هيحصل بعد كده؟ هنثبت واحده ونمسك الثانيه نقلبها حوالين الواي يمين شمال شمال يمين، وبعدين اشبكها البدايه والنهايه بإدارة دي. نبص على اول رسمه اللي كانت ثابته، نبص على الرسمه النهائيه ونشوف المنطقه المشتركه من كام لكام. ساعتها هقول بقى ان الاف كونفوليوشن مع الجي ما هي الا تكامل، ما هوش بقى الناقص بقى اللي هي كمان النهايه ده بس. الكام لكام؟ مين بقى اللي هيتكمل دلوقتي؟ بسيط، هي الدالة دي اسمها ايه؟ تاو. انت عارفها 1 ناقص تي، شيل كل تي جواها وحط التاو، يبقى اسمها 1 ناقص تاو. بينما الدالة الثانية هي دالة الاي، بس انا
اي اس ناقص، بدل ما كان الناقص ده اس ناقص تي، لا هشيل تي واحط مكانه تي ناقص تاو، ونعمل التكامل ده بارشل ديفرنشيشن. طبعا لو بارشل ديفرنشيشن هو اسف، هجامل بالتجزيء باعتبار ان التاو هو المتغير بتاعي، بينما التي يمثل بالنسبه لي ثابت. طبعا احنا لو مسكنا دي كده على جنب، القواعد بتاعت الكونس بتاع الاعدادي اي الاس معايا ده يعتبر ناقص تي زائد تاو، لو وزعنا تبقى اي اس ناقص تي في اي اس موجب تاو، وسيادتك بالكامل باعتبار ان ده هو المتغير بينما دي ثابت، اذا ممكن بمنتهى البساطه اطلع الاثنين دي يعتبر بالنسبه لي ثابت، اي اس ناقص تي تعتبر ثابت، ونعمل التكامل من صفر لتي واحد ناقص تاو اي اس موجب تاو دي تاو. طبعا حضرتك شاطر، انت شاطر، كمل. هنعمل ده انتجريشن بالبارتس، واحده هي اسمها يو، والثانيه دي نعمل انتجريشن تكامل بالتجزيء، ونعوض مره بالتي ومره بالصفر. النتيجه النهائيه ده شكل الخلق بتاعي نتيجه التداول ما بين التو سيجنال. هنحفظها بقى صغيره. هو انا ايه اللي عرفني ان انا لما زقيت السيجنال دي لقدام بمقدار تي، التي وقفت هنا، ليه ما وقفتش عند الواحد؟ ليه ما طلعتش بعد الواحد؟ هقول لك على سبب. احنا هنا بنتعامل باعتبار ان المتغير بتاعي هو التاو، التي بتاعتنا دي تعتبر ثابت، ممكن تاخد جميع القيم من ناقص ما لا نهايه الى ما لا نهايه. يعني فعليا عندك مجموعه حالات بالبلدي كده، هنعتبر كأن الرسمه اللي موجوده قدامك دي عامله زي العربيه، والرسمه الاصليه دي واقفه في مكانها، وكل اللي هيحصل العربيه دي هتبقى جايه من عند الناقص ما لا نهايه، وتبدا تتحرك، وتبدا نشوف ايه هي الاحتمالات اللي ممكن يحصل عندها تداخل. مش فاهم حاجه، اقول لك ايه؟ شيل دول كده، تعالوا نعمل الرسمه دي بتتحرك زي العربيه. لو كانت المقدمه بتاعت العربيه دي بعيد قوي، يعني السنه كده اللي هي رياضيا معناها ان تي اقل من بدايه السيجنال اللي واقفه، يعني تي اقل من كام؟ هل دلوقتي يعتبر في تداخل ما بين الاثنين؟ لا، يبقى التداخل مش موجود. يبقى الاحتمال الاول لو التي اقل من صفر لا يوجد تداخل، وبالتالي مفيش انفليوشن. الاحتمال الثاني العربيه دي دخلت جوه شويه دخلت جوه شويه، المقدمه بتاعتها وصلت للسيجنال، عدت بدايتها بس ما عدتش النهايه، يعني بقى مكانها كده، اللي هي بالرياضه ان تي بقت ما بين الصفر ويحصل كونفليوشن ما بين الاثنين، الحته المشتركه بس من كام لكام؟ وده اللي احنا عملناه. الاحتمال الثاني العربيه دي كملت كمان لقدام وبقت كده، وعدت نهايه السلم اللي فوق، اللي معناها رياضيا ان التي بقت اكبر من كام؟ دلوقتي بقى فين المنطقه المشتركه ما بين الاثنين؟ بقت من صفر لواحد. يبقى المفروض دلوقتي لو انا هشتغل بقى وان بيرفكت بقى، عندي كام احتمال؟ وده اللي انتوا هتاخدوه شهر مثلا ثالثه في الكوميونيكيشن، بس خلينا دلوقتي في الرياضه. الاحتمالات اللي موجوده معايا كالاتي: واحد، لو التي اقل من صفر مفيش كونفليوشن. اثنين، لو التي ما بين الصفر والواحد هو ده التكامل. ثلاثه، التي لو بقت اكبر من واحد التكامل هو بس بدل ما كان من صفر التي هيبقى. كل اللي بيحصل التعريف هو زي ما هو، بس انا بشوف كل مره منطقه التداخل من كام لكام. يعني خد بالك بمنتهى البساطه، انا اقدر اكتب التعريف ده من الاول. هي دي معناها ايه؟ شيل التي اللي معايا وحط مكانها تاني، حاضر. شلت التانيه دي تي وحطيت تاني. التانيه ايه تعريفها؟ هشيل كل تي واحط تي ناقص تاو،
قلت له هنستوي وظبط الدنيا. كل الفرق هو التكامل من كام لكام؟ حط الاحتمالات بقى. لما كانت اقل، لما كانت ما بين 1 0 و 1، لما كانت اكبر من 1. انا بقى مش هحاسبك الا على احتمال واحد. الاحتمال اللي يعجبك اشتغل عليه. بس قول لي، يعني قول لي لا والله انا هشتغل باعتبار ان المقدمه لسه جوه، يبقى اقول كده 40 من 0 ل 1 النتيجه اهي. مش عجباني انا هخلي المقدمه بتاعتي عدت السجن. اقول لا انا هشتغل لما كانت دي اكبر من 1 تكامل. يبقى انت اشتغل على كيس واحده بس، سواء المقدمه كانت جوه سواء المقدمه عدت السجن. نصيحه عشان ما تغلطش كتير، خدها بالبلدي كده، اقلب السيجنال زقها لقدام زقه صغيره ما تعديش النهايه واشتغل بس على الحل. لكن لو انت عايز صح بعمل كل الاحتمالات، ده مش شغلنا دلوقتي عشان توفير وقت، ان كل واحد من دول هيكمل ازاي؟ تجزيء، واحنا ما قلناش غيرها ولا ايه؟ في حاجات ثانيه ماشي؟ شوفوا على كده. السيجنال الثانيه اسمها يو سمول، يعني ميدل ستيب تي ناقص 1، حيث التي بتاعتها باديه من عند 1 لغايه لماذا؟ عايز اعرف الكونفوليوشن ما بين التو سيجنالز دول نتيجته عامله ازاي؟ باعتبار واحد هو الانبوت كالعاده والثاني بيمثل تعريف السيستم اللي داخل عليه الانبوت. عايز اعرف شكل الفرق. بص معايا، من قبل حتى ما ارسم، من قبل حتى ما اعرف التداخل، انا اقدر اكون التكامل ده كله ما عدا حاجه واحده، حدود التكامل. يعني انا لسه ما رسمتش، اقدر بمنتهى البساطه اقول كده ان الاف كونفوليوشن مع جي يساوي تكامل. حدوده ايه انا ما اعرفش. في واحده من دول هشيل من جواها تي واحط مكانها تاو، وفي واحده هشيل من جواها تي واحط مكانها تي ناقص تاو. خد بالك، هي اليونت ستيب او حتى اليونت بالس تعالى في الاخر بتساوي كام؟ يعني دي هي اسمها في الاخر بتساوي 1 بس بشرط ان تي اكبر منها بتساوي ايه؟ اذا دي ممكن اقول كده هشيل من جواها تي واحط مكانها تاو وتفضل زي ما هي، لان مفيش جواها تي اصلا، هي كده اسمها 1. بينما انا هاجي على الثانيه اللي لسه ما رسمتهاش واقوم شايل التي اللي جواها واحط مكانها تي ناقص تاو، هتساوي ايه اهو؟ وبدل التي احط مكانها تي ناقص تاو دي تاو. يبقى الداله دي شلت من جواها تي حطيت مكانها تاو، ما لقيتش جواها تي اصلا، اذا نزلت زي ما هي ثابت. بينما الداله الثانيه شلت من جواها تي حطيت مكانها ناقص تاو بره التعويض، طلع لك الاثنين داله. بل بالعكس، انت ممكن كمان تخلص تكامل بس اللي باقي برضه التعويض، هي الحدود الكامله. شفت الفكره؟ الموضوع سهل. شيل التي حط تاو بقت زي ما هي، شيل التي حط ناقص تاو بقت اهي، ونعمل كده. دي سهله قوي. دي برضه لو احنا وزعنا مثال طبعا ممكن اطلع اي اس ناقص اي تي، ده يعتبر مثال مجرد تكامل حدوده انا لسه ما اعرفهاش، مش هيبقى جوه الاي اس اي تاو دي تاو. اظن التكامل سهل جدا. كل اللي عليه تكامل الاي نفسها على ايه؟ يعني كمان اي اس ناقص اي تي باي اس اي تاو على الاي، بس برضه اللي باقي نكمل. كل اللي هي الصالحه هنقعد نعملها هنا دي هدفها بس ايه؟ الكونفوليوشن ده بنكمل. خلاص؟ تعالوا مثلا هنرسم الدالتين بتوعنا زي ما هما، لكن على محاور اسمها تي لاب. هنرسم وليكن الداله دي اليونت ستيب دي على محور التاب، يبقى اسمها جي اوف تاب. بتترسم ازاي؟ داله بتساوي 1 ابتداء من نقطه 1 ولا ماشي؟ اهو. اي تعريف؟ هي كقيمه بتساوي قيمه ثابته اسمها 1 بدل من عند 1 لغايه المالي.
طب الداله الثانيه نرسم الداله الثانيه على محور اسمه التاب، فهسمي السيجنال دي اف اوف تاب. نرسمها بدايه اي اللي احنا عارفينها، لكن معادل اي مرات كام؟ واحد. يبقى انا هبدا من عند نقطه الواحد على محور واي زي ما قلنا، واحده هنثبتها والثانيه هنعملها الناحيه الثانيه شمال ونزقها لقدام. زي ما قلت لكم لو انت عايز تختار مفضل، لو دي موجوده هي اللي نلعب بيها، مش موجوده اختار اللي انت عايزه، الاثنين بالنسبه لنا سيان. دي هنسيبها زي ما هي بس. طب بالنسبه دي واحد، نمسك السيجنال دي نعكس مرايه حول محور الواقع. يبقى السيجنال بتاعتي برضه ده هنا عند واحد، بس بدل ما كانت بتصب يمين هتصب الشمال كده. يبقى اللي انا رسمته اسمه اف واي ستاك. طب وبعدين هنبدا نعمل شيفت، هزق بدايه ونهايه السيجنال بتاعتي اللي قدام بمقدار تي. يلا ادي المحاور اهي، زق السيجنال اللي معايا اللي قدام، ارسم نفس الرسمه بس هزقها قدام بمقدار تي. يبقى ايه عند نقطه ايه؟ لما ازقها قدام ادي بقى الشكل ده. السؤال هو انا ايه اللي عرفني ان تي عدت الواحد؟ انا قلت ان انا عندي احتمالات. المفروض بقى لو انا خلاص بقينا فاهمين ان تي هيبقى ليها احتمالين اتنين مش غير. لو تي قبل الواحد يبقى هتبقى ايه؟ هل في تداخل او اوفرلاب ما بين الاثنين؟ فما عنديش كومبليوشن. يبقى ده الاحتمال الاولاني المستمر. الاحتمال الثاني ما عنديش غيره ان تي تعدي واحد، ايا كانت بقى عند الاثنين بقت ثلاثه بقت اربعه، هي تي لغايه ما اصبح المنطقه اللي فيها تداخل بس ما بين كام وكام؟ يبقى زي ما قلت لكم احنا بس هنشتغل على كيس واحده بس. زق لقدام بحيث ما تعديش النهايه بتاعت سكه. لو التي لا، ما هو انا واقف عند النقطه بتاعت دي بدايه التداخل. انت هتلاقي دقائق دي بيساوي واحد لازم كومبليوشن. طب حدودها من كام لكام؟ الواحد لواحد وتكون قصه صفر. ماشي؟ لازم يكون الحدود من كذا الى كذا بس صغير منها. فاصبح دلوقتي المنطقه بتاعت التداخل اللي احنا بندور عليها ايه؟ ادي منطقه التداخل ما بين التو سيجنالز اللي احنا هنشتغل عليها، وهي دي حدود التجاوب. الحدود كده بقى زي ما قلنا من كام لكام؟ بس واحد تي واحد تي واحد تي عوض اي السيجنال النهائيه اللي انا بطلع القيمه بتاعتها كنتيجه تداخل ما بين السيجنالز. طيب نفترض لو انت دورت على وحبيت تثبت دي وتمسك دي هي اللي هتبقى هي اللي هشتغل بيها، اعكس واسيبها لقدام ولا حاجه. بس انت اللي بتصعب على نفسك. ازاي؟ اهي هوريلك لو كان بمثال صغير. لو انا سبت ان دي هي اللي متجمعه ورحت ماسك دي هي اللي عملت عمليه عكسيه مرايه وزقتها لقدام نبت. وانا لو عملت دي مرايه، لو عملت دي مرايه هتعمل ازاي؟ دي كانت عند الواحد وصه يمين هتبقى عند السالب واحد وصه شمال، مش كده؟ طب وبعدين زق السيجنال بتاعتك اللي هو قدام بمقدار تي بحيث تعدي بين السيجنال اللي واقفه وما تعديش نهايتها. دي مالهاش نهايه، خلاص بقى الموضوع سهل. يبقى انا همسك السيجنال دي اهي ونزق المقدمه بتاعتها اللي قدام بمقدار تي اهو. يبقى كده
القيمه هنا هتبقى بكام؟ ازود على القيمه دي تي اسمها ادي سالب واحد ازود عليه يعني تي اصلا. كده لو احنا بصينا بقى بالصيغه الجديده اللي معانا دلوقتي يعتبر المنطقه المشتركه ما بين الاثنين الكام لكام؟ من صفر الى حلو. ايه بقى الفرق دلوقتي في كتابه التعريف؟ مش دي هي اللي ثابته؟ يبقى تعريفها دلوقتي اي اس ناقص ايه كام؟ كده انا شلت دي حطيت تاو بس. بينما دي هي اللي هشيل من جواها تي وحط دي ناقص كام؟ طب اذا كانت هي كلها واحد اشيل ايه؟ مفيش، يبقى زي ما هي كام؟ ونضرب الاثنين دول في بعض ونعمل التكامل من صفر لغايه تي ناقص. اذا الاثنين بالنسبه لي سيان، بس انا بحاول بس اوضح الحاجه الاسهل اللي ممكن تمشي معانا في خطوه مثال. ماشي؟ طيب مثال اخير اوريكم على كده. لا ممكن كده السيميوليشن بتاعنا المنطقة المشتركة اهي
المنطقة المشتركة ما بين السيجنال اللي اتقلب اللي عدت ليها والسيجنال اللي واقفة هي منطقة موجودة من -2 لغاية -1. هو ده المجال بتاع التجارب. عندي مشكلة أكبر، هي السيجنال دي من -2 لغاية 1 تعرفها ايه او اسمها ايه؟ واحد. هل هي اسمها؟ لا. طب السيجنال اللي فوق من اول -2 لغايه النقطه دي ناقص الواحد اسمها ايه؟ فيها تعريفين. من -2 لغايه الصفر ده الفرع السالب اللي معاه. من صفر لغايه 2 ده الفرع الناحيه الموجبه اللي معاه. طب الفرع ده تعريفه ايه والفرع ده تعريفه ايه؟ فاكرين لما كنا في الرياضي لما كنا بنمسك دي وبنتكلم على ايه؟ مره لما تكون تي اكبر من صفر يبقى 1 ناقص تي على 2، ومره لما تكون تي اقل من صفر يبقى 1 ناقص تي يبقى زائد تي على 2. مره بفك المقياس بالموجب ومره بفكه بالسالب. لما فكيته بالموجب ومعايا اشاره بره بقى 1 ناقص تي على 2. لما فكيته بالسالب ومعايا سالب بره بقى 1 زائد تي على 2. يبقى تعريف الفرع اليمين اللي معايا 1 ناقص تي على 2. بس انا شغال على محور التاو يبقى اسمه كده 1 ناقص تاو على 2. بينما الفرع الثاني هيبقى 1 زائد تاو على 2. طب يفرق معايا في ايه؟ ان منطقه التداخل اللي معانا مقسومه حتتين. دي كده تعتبر بالنسبه لنا الحته الاولى، ودي كده تعتبر بالنسبه لنا الحته الثانيه. يعني اقدر اقول ان الاف والكليوشن مع جي عباره عن مجموع تكاملي. التكامل الاولاني فرض وجوده الحته دي من -2 لغايه الصفر، والتعريف الثاني فرض وجوده من صفر لغايه حلو. اكتب بقى هو التكاملين دول اكامل بالنسبه للتاو اكامل بالنسبه للتاو. الداله دي تعريفها بالفضل الاولى والثانيه هي وهي كام؟ هنا 1 وهنا 1. طب السيجنال اللي فوق تعريفاتها هنا وهنا كام؟ التعريف الشمال 1 زائد تاو على 2 والكلام ده كام بسيط جدا. طب التعريف الفترة اليمين 1 ناقص تاو على 2. تكامل بمنتهى البساطة. بعد ما اكامل اعوض من -2 لصفر، بعد ما اكامل اعوض من صفر لغاية تي ناقص 1. نضرب فوق ونضرب تحت ونجمع ادي الحل. السؤال بقى الصغير اللي انا هعمله هو ده الاحتمال الوحيد اللي موجود في المسألة؟ ده الاحتمال اللي انا هحاسبك عليه، لكن الثلاث مسألة كلها عليه. لكن فعليا بقى عشان تبقى فاهم، انا لما بصحي ايه في عندي احتمالات كتير. الاحتمال الاول ان العربية اللي معايا يبقى هنا تكون المقدمة لسه ما وصلتش للبداية. الاحتمال الثاني انها تبقى هنا عدت مع الفرع الاولاني بس. الاحتمال الثالث يبقى كده دخلت في الفرع الثاني وما خلصتش. الاحتمال الاخير يبقى كده. يبقى انا عندي كام احتمال؟ 4. المقدمه ما دخلتش، دخلت على الفرع الاول، دخلت على الثاني وما نجحتش، عدت الثاني. انا عندي 4 احتمالات المفروض نظريا تعملنا 4. احنا مش عايزين ده واحد. اختار اي واحد يشتغل. لا هو انت تيجي مثلا بسالب 2 اسمها سالب 3 هو تيجي واحده اي رقم ناقص بدل النهائي ما نحتاج. فانت بتدرس كل الاحتمالات. انا هاخد احتمال واحد زائد قدام مقدار تي ما يعديش نهايه السته. بص على كده وبص. طب قول معايا بقى
اختار معاك الانبوت سيجنال او اقول لك انا اختار انبوت سيجنال اسمها اتش او تي. الناحيه الثانيه انا عايز اطلع الاول سيجنال اسمها اتش تي واطلعها ثانيه. ده الاول بتاع السيستم بتاعي. عندي سيجنال اسمها اتش وسيجنال ثانيه هيبقى اسمها اكس. خلاص؟ كل اللي هيحصل دلوقتي انا عايز اشوف شكل الخارج النهائي بتاعي واي او تي اللي هو عباره عن تكامل ما بين الاكس بتاعه في اتش وتي ناقص تاو تكامل بالنسبه للتاني. تعالوا نشوف فكره العربيه اللي بتمشي منطقه بتاعها. واحده كده مع بعض. اختار عندي هنا الانبوت سيجنال بتاعتي دي وهنا دي اوبشنز. انت عايز تاخد ريكتانجلر ولا عايز تراينجلر ولا عايز دلتا تراك فانكشن؟ وليكن مثلا نختار ريكتانجلر سيجنال. ده كده الانبوت اللي معانا. الناحيه الثانيه هنختار اي سيجنال ثانيه وليكن التراينجلر بتاعتي. خلاص؟ ايه بقى اللي حصل؟ خد بالك من حاجه. المنطقه اللي في النص دي كده دي السيجنال نفسها ودي السيجنال نفسها. بصوا بقى فوق هنا مثلا واحده اهي اكس وبتاع شايفين دي اكس واتش وايه؟ دي ناقص تاني. قلبها طبعا السيجنال دي لما عكسها يمين شمال يمين هتبقى هتبقى متماسكه. وبعدين هبدا بقيم تي القيمه دي بعيده قوي. شايفين السيجنال دي موجوده هنا من سالب 1 لغايه 1 بينما دي هتبدا بعيده. بصوا اللي هيحصل دلوقتي. اللي هيحصل دلوقتي ايه؟ هبدا اعمل لكم شكل كونفيوجن وهنقول لكم ايه؟ بصوا كده معايا. متغير السيجنال الحمراء اهي عماله تتحرك. مفيش تدخل لسه الا مفيش تدخل كام؟ صفر. السيجنال لسه بتتحرك. هنا حصل الضرب لسه صفر. وهنا نتيجه التكامل. حصل الضرب ده صفر. التكامل بتاعه لسه ما حصلش ده. بص بدأ يحصل تدخل. بص ده حصل الضرب. السيجنال الداخل بتاع التكامل اهي. لسه في تداخل. السيجنال شغال. ضرب التدخل انتهى السيجنال بتاعه. دي عماله تتحرك لغايه ما يحصل الكونكشن تاني. نعملها تاني. لا كفايه. ايه؟ عايز اشيل حاجه وارجع على طول. اهو انا استنى السيجنال دي اللي احنا عملناها وعمالين نتحركها لغايه ما يحصل ده. لسه ما حصلش ده. دي ما حصل الضرب صفر يبقى التكامل لسه صفر. لسه ماشي. خد بالك بقى. لسه ما حصلش ده. سوري. ده كده بقت اول ما هيبدا يحصل عندي كده تدخل هيبقى حصل الضرب حاليا موجود. هيبدا يطلع لي خارج نتيجه عمليه تكامل. اهو نكمل اهو تكامل الضرب نفسه وده تكامل النهائي شكل السيجنال اللي احنا بنطلعها قدام كده. غير بقى السيجنال نفسها. وليكن نختار مثلا هنا الدراجة ما أصابش. بص كده السيجنال اللي معايا يتحرك الى ماشي. دي السيجنال اهي بالك. انت يا باشا لسه مفيش غير. واحدة اهي. عند النقطة دي هيبقى يحصل عندنا ثلاثة. هنا اهو شفت ده حصل الضرب ثاني تعالى. انا بس اقول عليها هنا لاحظوا حاجه. بص معايا. انا كنت قلت ان عندنا السيجنال اللي هنا واحده منهم تمثل بالنسبه لي الانبوت والثانيه تمثل بالنسبه لي الامبلس ريسبونس. يعني ايه الامبلس ريسبونس؟ بقول لو انا كان
بصوا معايا كده. في ناس بعدين لسه ما فيش في ناس بعدين اخلع على طول. مفيش ضرب ضرب صفر. خلي معايا لسه بعد كام نقطة بيساوي صفر. لسه مفيش ماشي النقطة اللي جاية ده التاني نخلي بعد الصفر. التالت بعد الصفر. الرابع خرجت من المقدمة بره. الخامس إن الخارج بتاعي ده هيخرج بره. فأنا شكل الخارج النهائي لو غيرنا دول كمل هنا شوف الخارج بتاعنا ايه. نزود بسرعة شوية. هاتوا سيجنالز مع بعض. هتلاقوا احتمال المقدمة ده لسه ما عادتش. احتمال تاني المقدمة